وشوف اسيدي بارك الله فيك، الله يرحم الوالدين، راه خسر لينا الماء، راه الماء تلوث، راه حتى حاجة ما بقينا نستافدوا بها، الماء راه ما بقاش لينا والو. البير ديال الشرجاميات تا راه تسد ما بقاش، هذا ديال زهير الدين تا راه تسد، راه ما بقاش والو، راه حتى حاجة ما بقات لينا والو. شنو السبب؟ وشنو السبب ديال ال barrage؟ ال barrage اسيدي هو اللي سد لينا كلشي هاد البيار، ورحنا غادي نموتوا بالعطش، رحنا حتى حاجة ما كاينه والو اسيدي. ماشي وقع الماء؟ وقع الماء تلوث. تلوث بال barrage ديال ديال الساقيه. خصنا grillage باش ما يقطعوش لنا البهيم ديالنا لهنايا. الكلاب وردوا من هنايا ماتوا، ولينا حنا حارسين البهيم بس ما تقطعش لهنايا. الشا كتشرب 40,000 ريال، الا قطعت لهنا وردت من هاد الماء ديالهم هما غتموت. حنا عندنا غير ديك البهيمة بوحدها، ما خدامين في شركات، ما دايرين حتى شي حاجة، ما كاين لا خدمة لا والو. هذيك البهيمة هي اللي كاينه. الا قعدت طلعت هنا وردات وماتت، عندنا حنا حتى شي رباح. كتهضر حتى حاجة ما كاينه. كاينين هذوك اللي جوج قد هذا كبير بزاف، هذا كاين مثلا ثلاثة ومن اللي جوج قد هذا، كاين اللي جوج كبار خمسة، هما في التقسيم كانوا 8 في الاول، وعقبوها بحال ذاك الحيط الوسطاني ديال ذاك اللاعب. فلاحة خسروا لينا، كيجيو كيدوزوا وسط فلاحة مسبله، تيوكا سيدي راه مخلصها l'OCP، ما كيعلموكش في الاول باش ما تحرجش، حتى كتحرج وفين ما بغاو كيدوزوا منا ديك اللعبة ديال بحال حنا مقموعين، بحال حنا مساويين والو في هاد البلاد هادي. يوردوا من هاد الماء كيموتوا، والنعجه كتشرب 40,000 ريال كتطلع هنا تورد كتموت. خاصهم يديروا على الاقل grillage من هنايا ولا شي حاجة. كنطرحوا عليه السؤال ويجاوب باش يقول داك الشيء. الداري الاول ها الماء منين خارج، شو الماء منين خارج؟ ها هو ضرب في 12 متر كاملة ديال العلو، ها هو منين خرج من هنايا. المخرج من هنا، واش هذا ما غيتنفسش منه البير؟ هذا السكان ولاو في الخطر، ما بقيناش نطالبوا في الماء ولا السكان كامل ولاو في خطر مع هذا الماء اللي خارج من هنا. دوار كامل ولا في الخطر، لا تنفس هذا الماء راه ما الماء ديالو راه غيلحق الواد مور ربيع ولا فين غيوصل، ما غيبقاش حد الدوار هنايا. هذا الماء هذا تخرج كامل. الدليل الاول ها هو دابا البير ها هو متلوث من هاد les bassins هادو، ما كاينش الماء ما شرب. تشوف البير ها هو الماء ما بقاش كاع سديناه ملي بداو هاد les bassins البير مسدود. شحال المدة وانتم سادين هاد البير؟ المدة راه ملي بداو les bassins، ملي طلقوا les bassins شي 3 شهور سدينا حنا البير، مابقاش كتصلح لنا منو حتى شي حاجة كاع. صافي سدينا هاد البير، مابقيناش لقينا منين نشربوا كاع، وين كنمشيو وكنجيبوا الماء من بلاصة بعيدة. حنا ماشي ضد l'OCP ولا ضد شي حاجة خسروا لينا ولا ضدهم باش يخدمونا بزز ولا، حنا باغيين غير ما نشربوا ويقيلونا، يبعدوا غير منا ويخليونا غير هانين، عندنا الرباح. غير يقيلونا، ما خدامين ما تلعبه وما تيناش لقينا حتى ما نشربوا، كيستقبلهاش العقل هذه كاع. هذا الماء خاصو يمشي، هذا الماء خاصو يديروا ليه laboratoire يشوفوا هذا الماء واش صالح ولا ما صالحش. راه فيه الماء ماشي ما فيهش الماء وسدينا. اجي علاش ما جبتيش الماء، ما وصلتيش راه فيه الماء، كب ما تشوف غتلقى عامر ناموس فيه داكشي بحال العلق صغيور وفيه عرفتش من عجب كيتجبد منه بزاف. كب هذاك الماء تشوفو كي داير. بعد انت درتي تما تبعد على الكاميرا. شوف الماء ديالو كي داير، ولا الماء ديالو بحال الصفر، مابقاش الماء ديالو ابيض كاع.